لأول مرة الأذان في برلين، الناس جاي كلها تتطلع. الشرطة قاعدة بتنظم الأمور لأنه الناس انجنت، بس بصراحة الواحد مشتاق لهذا الموضوع بشكل مش طبيعي. فعلا الواحد مشتاق، سبحان الله. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله الله الله، سبحان الله. أشهد أن لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. هذا الجامع أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الله أكبر، الله أكبر. Terima kasih.